ركز. أول مهارة من سلسلة ما لن تستطيع تداركه هي التركيز. ممكن اللي بيسمعني دلوقتي يكون من تخصصات مختلفة، شخصيات مختلفة، حتى من بلاد مختلفة، لكن الأكيد إن كلكم مشتتين. آفة الجيل بتاعنا اللي هو جين زي، الجيل اللي اتولد من بعد سنة 2000، اللي هو أنا أولكم، هي التشتت. اتولدنا لقينا كل حاجة متاح ان اتعلم اي حاجة في اي وقت، فمش غريب لما تلاقيني وانا كعبد الله في سنة تانية كلية عامل جدول. الجدول ده 10 ساعات، كل نص ساعة هتعلم او هعمل حاجة مختلفة. فنص ساعة هتعلم انجليزي، ونص ساعة هتعلم الماني، ونص ساعة هتعلم تسويق، ونص ساعة ذكاء اصطناعي، ونص ساعة برمجة. واي حاجة حلوة هلاقيها على السوشيال ميديا هقوم حاططها في نص ساعة كده في الجدول. ليه لا ما اتعلمهاش؟ فيبقى لي بقى في اخر اليوم ساعة كده، الساعة دي هتبقى لتخصصي، انا تخصصي كيمياء فابدأ اطور من نفسي في الكيمياء. حتى الساعة اللي انا هخصصها للكيمياء دي هقسمها: ربع ساعة كيمياء عضوية، وربع ساعة كيمياء فيزيائية، وربع ساعة كيمياء غير عضوية، وربع ساعة تحليلية. ليه اطور من نفسي في حاجة واحدة بس طالما اقدر اطور من نفسي في تخصصات كتير ومختلفة في نفس الوقت؟ ليه اعمل ستارت اب واحدة، شركة ناشئة واحدة، وانا عندي كذا فكره لكذا ستارت اب، كذا شركه ناشئه، ما اشغلهم مع بعض؟ الموضوع بجد خطير. انك تتعلم وتطور من نفسك في كذا حاجه، دي حاجه حلوه وهتعمل لك نمو في كل حاجه فعلا. لكن نوع النمو ده بنسميه horizontal growth او نمو افقي، وهو اخطر انواع النمو. علشان نقدر نتخيل، تخيل معايا كده رسم بياني في محور سينات اللي هو الاكس، ومحور صادات اللي هو الواي. محور السينات هي الحاجات اللي انت عايز تطور من نفسك فيها، ومحور الصادات هي نسبة النمو بتاعتك، الواي اكسس. تخيل ان انت شغال فعلا على 10 حاجات دلوقتي بتحاول تطور وتنمي نفسك فيهم، ونتخيل بعد سنة من النمو ده ومن التطوير ده، هتلاقي نفسك بعد سنة عملت نمو او حققت خطوة في كل حاجة من ال10 دول. فيبقى اجمالي النمو بتاعك، كل حاجة خطوة، إجمالي النمو بتاعك هوريزونتال، أفقي. تخيل بقى لو كنت ركزت طاقتك وجهدك على حاجة واحدة بس، ونتخيل برضو بعد سنة كنت هتلاقي نفسك حققت 10 خطوات كاملين في الحاجة دي. وده اللي بنسميه الفيرتيكال جروث أو النمو الرأسي، النمو اللي هيخليك بأسرع وقت تبقى اكسبرت أو خبير في الحاجة دي. الفترة بتاعت الكلية فترة صغيرة، يا دوبك تقدر تبني لنفسك شخصية وتبني لنفسك هوية في حاجة واحدة بس. طب ايه الحل؟ الحل في التضحية، انك تضحي بحاجات انت حتى لو حققت فيها خطوات علشان تركز في حاجات تانية. يعني ايه؟ يعني لو انت بتعمل 10 حاجات دلوقتي، اعمل اكس على 7 منهم وسيب اهم 3 حاجات تقدر تعمل فيهم نمو فيرتيكال او نمو رأسي، علشان بعد الكلية ما ترجعش تندم ولن تستطيع تدرج ده، وتلاقي نفسك ان انت عايز تبدأ تركز على حاجة واحدة بس تعمل فيها النمو الفيرتيكال او النمو الرأسي. وانا صغير او وانا في سنة اولى كلية سمعت مقولة ما فهمتهاش غير بعد التخرج: خليك في كل حاجة حاجة، لكن في حاجة واحدة بس كل حاجة. وده اللي هنشوف هنعمله ازاي مع بعض المهارة الجاية.